هذه ماري تعيط لي. الو، ربحت، جابت 13 76، 13 76. الحمد لله يا ربي، نشكرك يا ربي، نشكرك يا ربي. جبت 10 10 47، الحمد لله. معليش، المهم ديت الباك وساي، هذا ما كان. ربحت الحمد لله يا ربي، ديت 10، مش الفاصلة، قالوا لي ربحت، ديت 10 فاصل. الحمد لله بفضل الوالدين وتساعب اطار المؤسسة اللي تعب وصار معنا، والحمد لله يا ربي ما خيبناش. مبروك اللي نجحوا بكل، وربي يكمل لهم ان شاء الله، وربي ينجح جميع المؤمنين ان شاء الله يا ربي. الحمد لله. الحمد لله كي دينا الباك. اللي ما داوش العام الجاي ان شاء الله ما يقلقوا ما والو، عادي خلاص، ماهيش la fin du monde كي ما يديش الباك. لا بركة عليها. الحمد لله يا ربي على كل شيء، يعني زين ولا شيء. ان شاء الله ديت معدل 12 32. الحمد لله. وين نحوش ما قدرتش نوصفه، ما قدرتش نوصفه. شكلت متمنيها تديه، طلبت مولانا يديه وجميع المسلمين.